اللهم ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين وأنت أصدق القائلين. ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. صدق الله العلي العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله العلي العزيز. صدق الله مولانا الكريم. صدق الله تواب حكيم. صدق الله تواب رحيم. صدق الله العلي الجليل الكريم الرؤوف الرحيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. اللهم أنت أهل أن تعبد وأنت أهل أن تحمد وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله. نحمدك اللهم بمحامدك كلها ونشكرك على آلائك كلها. اللهم لك الحمد على تكميل تلاوة القرآن. اللهم لك الحمد على تكميل تلاوة القرآن ولك الشكر على تكميل تلاوة القرآن. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا بالقرآن. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة وشفاء. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوة القرآن. اللهم ارزقنا توفيق تلاوة القرآن. اللهم ارزقنا توفيق تلاوة القرآن في رمضان وغير رمضان آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين. اللهم اجعلنا
اجعلنا لكتابك من التالين وعند ختمه من الفائزين وعند ختمه من الفائزين وعند تكميله من الفائزين وعند تكميله من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين. اللهم لا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته عن الدين بالدنيا فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلال القرآن. اللهم اجعلنا ممن يحل حلال القرآن ويحرم حرامه. اللهم اجعلنا ممن يعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم لا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يقال يوم القيامة اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. اللهم اجعلنا ممن يقال يوم القيامة اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. اللهم اجعلنا ممن هم. اللهم اجعلنا منهم. اللهم اجعلنا منهم. اللهم تقبل منا تلاوتنا. اللهم تقبل منا سماعنا. اللهم تقبل منا تلاوتنا وتقبل منا سماعنا وتجاوز عن خطايانا. اللهم تجاوز عن خطايانا. اللهم تجاوز عن خطايانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء. اللهم اجعل القرآن لقلوبنا ضياء ولأبصارنا جلاء ولأسقامنا دواء ولأسقامنا دواء ولأسقامنا دواء ولأمراضنا شفاء ولأمراضنا شفاء. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم اجعل القرآن عن النيران مخلصا. اللهم اجعل القرآن لنا شفيعا. اللهم اجعل القرآن لنا رفيقا. اللهم اجعل القرآن لنا رفيقا في القبر. اللهم اجعل القرآن رفيقا في القبر. اللهم اجعل القرآن رفيقا في القبر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ذنبا إلا غفرته، اللهم ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، ونور صدورنا بالقرآن، وزين صدورنا بالقرآن. اللهم نظف صدورنا بالقرآن، وعطر باطننا بالقرآن. اللهم زين ظاهرنا بالقرآن، وعطر باطننا بالقرآن يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا قيامنا، وتقبل منا صيامنا، وتقبل منا ركوعنا وسجودنا وتلاوتنا، وتقبل منا اعتكافنا يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، وعتق من نيرانك، وعتق من نيرانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعد إلينا رمضان مرة بعد مرة. اللهم أعد إلينا رمضان مرة بعد مرة يا أرحم الراحمين. يا ذا الجود والمن والكرم، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم آتك رقابنا من النار، اللهم آتك رقابنا من النار ورقاب والدينا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. ومرضى المسلمين، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اجعل أولادنا صالحا، اللهم اجعل أولادنا صالحا. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا، وتب علينا يا رحمن، وتب علينا يا منان، وتب علينا يا حنان، وتب علينا يا كريم، وتب علينا يا رحيم، وتب علينا يا عزيز، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم قد حضرنا ختم كتابك، اللهم قد حضرنا ختم كتابك، وأنخنا متايانا ببابك، نرجو رحمة
رحمتك ونخشى عذابك. اللهم إن تركتنا فمن الذي يؤوينا، وإن أبعدتنا فمن الذي يقربنا. يا ذا الجلال والإكرام، أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا رحمتك ولا تجعلنا من الهالكين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على رسوله خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.